عالسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في الحلقة الأولى من مسلسل فلوجة الجزء الثالث. بداية حلقتنا في مطار تونس قرطاج، طيارة هابطة في وسط المطار. هبط من الطيارة راجل غريب ما نعرفوهوش، عاتي بقفاه ويمشي في وسط المطار، بدا تاكسي ومشى. لقاو نوح وهادي ورحمة وبلال يمشيو في وسط lycée، بما انهم هما عام سنة يعديو باك، بينما اللي نقلوا في الباك تيسير، امل، سلمى. قال لهم هادي خلاو بلايص. غزر نوحي بلال، قالوا يا اخي سلمى اختك ما خلتش بلاصتها عليك. قالوا ليه بالعكس فتحنا الكذب نتاعها. رجعوا الامل وسلمى تيسير، نلقاهم في الجامعة وداخلين اول نهار باش يقراو. غزرت سلمى الامل وقالت لها ما صاب الاولاد جاو معانا، خلاو بلاويتهم برشا، وش خص كان جات رحمه معانا، نوح باش يخلي بلاصتو برشا، هذا ما يمنعش ان احنا باش نقعدوا صحاب ونتصلوا ببعضنا. اي كلامك صحيح امل. اهلا تيسير، شنو احوالك؟ وينك؟ ça va؟ شنو احوالك؟ اش عامله؟ اني الحمد لله. اش تعملوا لهنا؟ شنو رايك انت جاي نطيبوا؟ يزي سلمى، وحشتكم برشا برشا. حتى انا زاد. شنو احوال امك؟ لاباس على خير شوية بعد العملية؟ الحمد لله، عايش يسأل عليك الخير. في وسط الحوار هذاك ثم طفله تعدات من بحذا البنات وضربت امل بكتفها، قالت لها امل ماك لاباس، حل عينيك، سامحني ما نقصدش. ثبت وين تمشي، مناظر من اول نهار باش نبداو نشرو في الشبوك، وسع بالك يا طفله، المعاناة اللي نعاني فيها. يا bye bye البنات على خير. تكشتك الكعبورة امل، ليه ما كلمتنيش؟ نكارة العشرة دار فيها. امل راي تو ما مش داخلة بعضها، يا اخي شبيها تو ما جات ال prof. في وسط الحوار هذا بلال يغزر الرحمة، شنو احوال سي ابراهيم؟ سينا باش نقول لك مبروك، بارك فيكم يعيشكم الاولاد. مالا رحمة، ربي يهنيكم. ما تفرجش في الجزء الثاني انه بلال كان يحب رحمة، هذاك علاش يحكي معاها بالطريقة هذيك، ثم نوع من نظرة التحسر. في وسط الحوار هذاك دخلت عليهم الأستاذة. عالسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، أنا أستاذتكم الجديدة رملة العياري، أستاذة ال maths، أستاذة جديدة هذه إخواني القديمة، هكا هاو كل عام أستاذة جديدة تاع maths، هذار فيها ما عندها وين يدور الريح. هادي ما جاوبوش وقعدت ساكت. هادي خشبيك ملي دخلت الأستاذة وانتي حاسة كاملة ساكت، يعني تغزر لها يطلعش تضربت فيها. ما اسميش نوح انا باش نضرب في الاستاذ، شبيك ملي دخلت وانتي تغزر لها؟ ليه نوح مش على حاجة، يمالا شني؟ تشبه رمي برشا الله يرحمها يا نوح، الله يرحمها وينعمها. شكتي شو ترى؟ وانا ماشي بيل تضربت فيها، نقول لك تشبه لامي وانت تقولي تضربت فيها. انا ماذا بيا توصل تعمل اللي تحب عليه الكل، والباك ما يقعدلكش في قلبك، وبلاصة تشوف يعقوب. نلقاو يعقوب واقف يتفكر في ذكرياته اللي عداها مع نور، واللي ما تفرجش في الجزء الثاني تاع فلوجة فيكون لمعلوماتكم انه نور ماتت، لكن يعقوب ما نجمش ينسى نور، وهو الحقيقة ما بيناتنا نور ما تنجمش تنساه. أمل تيسير سلمى دخلوا يقراوا في ال faculté. أمل مش لا يطلع يفهم بالكدا برك ال cours. سلمى أما ظهر في beau gosse. تيسير يا أخي أنت باش تصوحبو. أمل كان يفيق بيك نوح ما يتغش عليك، نوح عنده فيا ثقة. قصص ال prof دخل شوية هدوء من فضلكم، قدم لكم روحي، أنا ال prof متاعكم كريم اليحيوي.